السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم واحد لي ترانسفورماسيون اولا موديفيكاسيون درناهم في واحد لابورت ديال الباب ديال ريمولدي اللي هي هادي بلا. نورمالمون هادي هي الباب بلاط. لي ترانسفورماسيون اللي غادي نديروهم باش نركبو فيها ان غيد كولتوز. اول حاجه درناها واجستينا هاد التقطيعه هادي، حيدنا هاد لابارتي هادي، هاد لابارتي حيدناها، تقبلنا جوج تقبات هنايا، فتحناها بسيسوتوز وقطعناها الطرف وقطعناها الطرف وحافظنا على لي زومبلاسمون ديال هاد الفيس وهاد الفيس. علاش حافظنا عليهم؟ على اساس ان الا ما بغيناش نديرو الكيد الكولتوز غادي نخدمو بها بلا كيما هاكا، يعني يسوفي باش تركب لي فيس ديالها وتخدم بها بلا. فحال تبغيتي تركب الكيد الكولتوز غتحيد هادي غتيليمينيها وتركب الكيد الكولتوز. باش نركبو الكيد الكولتوز بعدا خصنا واحد لا بلاتفورم هنايا بلا اللي غنركبو عليها السيبورا ديال الكيد. خدينا كورنير ترانسفورميناه، درنا اون فيكساسيون افيك دو فيس. كومسا غتكون عندنا هاد البلاتفورم يمكننا نحيدوها الا ما احتاجيناهاش. هاد البلاتفورم حاولنا ندير لو ماكسيموم دو فيس بوسيبل على حساب لو ريغلاج ديال الكيد. جبنا لي كار دو فيكساسيون، لو كار دو فيكساسيون اللي غيركب هنايا باش غيركب فيه الكيد حتى هو صايبناه. هذا سي بلي فاسيل، ديمونسيون ديالو هنايا 18 ملم. ها كاينه واحد لانكلينيزون هنايا بارابور لهاد لوفيرتور. هاد لوفيرتور سي فاسيل، كدير تقبه في تقبه وكتفتحها من هنا وكتولي عندك هاد لابياس هادي. هاد لابياس كانت هي لا دوزيام اوبيراسيون. لا دوزيام اوبيراسيون غادي نركبوها. نورمالمون هادشي خصني نوري لكم كيفاش كيتصايب، ولكن في لا غروسور ديال لوبيراسيون يعني فيها بزاف ديال لي بياس وكتاخد بزاف ديال الوقت، ما يمكنناش نديرو فيديو كامل، خصنا يومين حنا خدامين غير في هاد الاشكال هذا. نوريكم لي ترانسفورماسيون اللي صعبت عليكم حاولوا تستفسروا، حنايا غادي نعاونوكم ونقادو معكم ونقول لكم كيفاش ديروا ليها او كيفاش ديروا لها. يعني يسيفي باش يبدا بنادم وغادي يوصل. دابا صايبنا لا بلاتفورم، صايبنا السيبورا فاش غادي يركب الكيد. دونك دزنا للكيد. الكيد صوبنا سبيسيالمون لهاد النوع ديال التوب كما كتلاحظوا غادي تيبقى تيدور بوحدو، يعني انه مقطع متيري اولا مخدوم متيري غادي تيدور. هاد المشكل هذا عندنا ليه هاد الحل هذا ديال هاد الفي هادي هنايا في لونطري ديال الكيد. هاد الفي في لونطري ديال الكيد منين البي كيتكا عليها تيمشي لي كوطي وتيبدا يتحل. هاد الكيد صايبناه خصيصا لهاد لوبيراسيون. الكيد ماشي طويل بزاف، درنا فيه غير تقريبا 11 سنتيمتر وتيطوي 8 المليم باش يخرج لنا واحد العرض ديال 16 مليم 15 ملم بور اون بوند ديال 50 ملم، يعني 5 سنتيمتر. يعني صوبنا الكيد دو ا ا زد بالسيبور ديالو كلشي. حتى السيبور كتلاحظوا سي با اوريجينال، سي فابريكي. دونك خصنا نركبو الكيد في السيبورا. باش نركبو الكيد في السيبورا عندنا واحد لو كاب هنا، كان خاصنا الكيد يزيد لليمن. صوبنا اون اوتر بياس تقريبا بحال هادي، هي مطويه من اللور، كندخلوها مع الكيد باش نصيريو
وتعطينا داك لو كاب ولا داك الخاوي اللي كان عندنا باش الكيد يرجع لينا شويه للقدام، لان السيبور عارفين يدي موديفيكاسيون، يعني ماشي كلشي جوست، خاصنا موديفيو وناجوستيو. بون دابا ركبنا البلاتفورم، ركبنا السيبورار، ركبنا الكيد. هنا ما يمكنناش نخدمو مع لزنا هاد لابياس هادي. هاد لابياس هادي غتركب هنا، حاولنا نديروها ريغلابل، يعني انها تمشي لعند الكيد وتبعد من الكيد على حساب الكيد فين غادي يركب. نورمالمون ماشي هذا هو لومبلاسمون اكزاكت ديال الكيد، يعني ان لومبلاسمون باقي يزيد لهنا او يزيد هنا على حساب ملي نبغيو نريليوه في الماكينه. هادي كتبعو، دونك هادي كتبعو. درنا دو ترو اون اوفرتور، هاكا غادي يركب الكيد. وهذا البلان دو طرافاي. وهذا البيي هذا خصو ما يتيراش، دونك انا تا اوبليجي باش نصاوبو ان بلاطو. صوبو ان بلاطو اللي غادي يركب في الماكينه يكون ليبر. هذا سي سامبل افير، يعني ماشي شي حاجه، يعني الناكس عوجناه، درنا واحد لومبياسمون باش البلاطو يوقف عليها، ودرنا اون فيكساسيون افيك اون ارتيكولاسيون باش نقدروا نزيدو اللور قدام نبعدوه، يعني تكون عندنا امكانيه اننا نحركوه والبي يجي هنايا باش يدور ليبر. يعني ملي نتيري غيبدا يدور ليبر. هادي راه سي تري امبورطون. هادو هما لي ترانسفورماسيون اللي درنا في هاد لوبيراسيون هادي، ورينيها لكم. واللي عنده شي استفسار اولا شي سؤال اولا عنده شي اوبيراسيون ديليكات بحال هادي يعيط وما نبخلوش عليه بداكشي اللي كنعرفو نقولوه ليه كامل. كنشكركم وكنتمناو ان الفكره تكون نفعاتكم ولا ثارت الاهتمام ديالكم، وعاونونا بلي جيم وبارطاجيو معنا هاد لي فيديو هذا. والنجاح ديالنا راه ما يمكنش يكون بلا بكم، يعني عاونونا باش يمكن لينا نعطيوكم اكثر داكشي كاع اللي تعلمناه نقدروا نعطيوه لكم ونعطيوه لكم بسلاسه، وسولوا ومرحبا بكم.